السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا مجددا في وصفات جديده. اليوم غادي نقدم لكم واحد الوصفة زوينة كتعجب الاطفال بزاف بزاف، كنشريوها هنا في الحوانت. كما كتشاهدوا، غادي نصاوب لكم نوتيلا الشيكولا نتاع الدهن. حنا غادي نستغناو من الحانوت، غادي نصوبوها غير في الدار عندنا، المقادير بسيطة ان شاء الله. كما كتشاهدوا مشاهدينا الكرام، عندي هنا نصف لتر ديال الحليب، 500 غرام تاع الحليب. عندي اربعة نتاع فنيلات بحال هذه ديال جولدن، اربعة الحبات تاع الساشيات. عندي 200 غرام تاع الشيكولا، 200 غرام على حسب 24 حبه. وعندي جوج معالق كبار نتاع الزبده، جوج معالق كبار تاع الزبده. هذه هي المقادير، خليكم معايا مشاهدينا الكرام. كما كتشاهدوا، غادي ناخذ واحد الكاسرونه ونبدا فيها الحليب يغلي حتى الغليان. خليكم معايا مشاهدينا الكرام. دابا مشاهدينا الكرام، غادي ناخذ الحليب ونوضعوه في الكاسرونه. بسم الله الرحمن الرحيم. نوضعوه فوق العافية تيغلي، نقدمو لكم. كما كتشاهدوا مشاهدينا الكرام، الحليب فيض مزيان. دابا غنوضع له الشوكولا ديالنا، طريقه سهلة مهله، ماشي شي حاجة اللي صعيبه. نضيفوا له الشيكولا قطعه كاملة، وناخذ الحليب ديالنا ونوضعوه كما هو عادي. نضيفوه كامل. بعد ما ضفتهم، دابا غادي نحركهم، نحاول نحرك الخليط ديالي. مشاهدينا الكرام، اللي عنده ال mixeur نضربوا هذا باش يطحن على هذا les graines هذا عندنا. اللي عنده mixeur احسن، mixeur احسن. انا كنت ال mixeur، انا نستنى نضرب هذا مزيان يدوي كهربائي، نضربه مزيان. مشاهدينا الكرام، بعد ما مكسيت الخليط ديالي، عندي هنايا ضفت واحد جوج معالق نتاع poudre cacao كبار، غادي نزيدهم مع الخليط ديالي. دابا نخلطوهم. الخليط راه ساهله مهله، طريقه سهلة مهله. مشاهدينا الكرام، خديت الخليط ديالي وضعته فوق ال four، فوق العافيه. غادي نبدا نخلط، غادي نخلط البوطه شوية تكون مهيله، ماشي مجهده بزاف. خلطت الخليط ديالي تنسجم مزيان، غنخلطو شوية بشوية حتى يعقد واحد شوية. المهم مشاهدينا الكرام، كما كتشاهدوا العقدة ديالي بدات كتعقد، كما كتشوفوا هانتوما بدات كتقصح شوية. بعد ما حيدت الخليط ديالي من فوق العافية، دابا غادي ناخذ جوج معالق كبار تاع الزبدة، غادي نضيفهم الخليط ديالي. غادي نخلط الخليط ديالي باش نعطيها ديك الزبدة، كتعطيها اللمعان تاع الخليط، كتعطيها اللمعان. الزبدة كتذوب في الخليط كما كتشاهدوا، هي ديالنا واجدة. دابا غادي نضربوها بال mixeur، نضربوها مزيان بال mixeur ونعطيها لكم. المهم دابا المشاهدين الكرام، غادي نسجلوا الخليط ديالي. ال mixeur احسن كتجي ليه كنكسر ليا، غندير غير الباطا. مشاهدينا الكرام، الخليط ديالي هو هذا كما كتشاهدوا، الشيكولا ديالي هي هذه. دابا غنوضعها في القرعة ونخدمها لكم ان شاء الله. المهم مشاهدينا الكرام، دابا غادي نوضع الخليط ديالي نوتيلا ولا او اللي كنشريوها في الحوانت، الاستغناء عنها لا ما نصدعوا راسنا مازال ياسر من الحوانت. غادي كاع نكمل هنا. المهم مشاهدينا الكرام، كما كتشاهدوا، هذا هو الخليط ديالنا، الشيكولا ناضيه لحقها وطريقه. ما تنساوناش في ال partage الا عجبكم المحتوى، ما تنساوناش التعليق زوين حسب المحتوى. اللي وصلوا محتوى message يضغط على زر الجرس باش نوصلوا دائما الجديد مع الشباب بلاطي ديال الحلويات. كما كتشاهدوا، راه كتشاهدوا نفس الطريقة نفس العملية. ونتمنى الله تنال اعجابكم في وصفه جديدة ان شاء الله مع الشاف عبد اللطيف للحلويات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في وصفه جديدة ان شاء الله.